Bonjour chers élèves, j'espère que vous allez bien. في هاد la vidéo inchallah غادي نهضر لكم على la fiche de lecture ديال Antigone. Puisque غادي تبداو Antigone donc غنديرو les personnages. شكون هما les personnages, شنو هو le genre littéraire ديال Antigone و شنو هما les éléments essentiels اللي خصكم تعرفوا على Antigone en général. Et surtout هذاك لو طابلو اللي كيتحط لكم ديما في جميع الفروض حتى في الامتحان الجهوي. يلاه ما تنساوش ديروا جيم، تشتركوا في القناة إلا عجبكم المحتوى وتبارطاجيو باش هكا تشجعوني نزيد نخدم معكم دروس أكتر وأكتر على بركة الله. Donc le titre de l'œuvre هو Antigone. L'auteur et le siècle. L'auteur هو Jean Anouilh, le 20e siècle. Date d'écriture. Donc هاد date d'écriture و date de publication ما خصكمش تنساوهم حيت مهمين وكيتحطوا بزاف. Donc date d'écriture تكتبت en 1942 وما تبوبليات حتى ل 1944. Le genre littéraire النوع الأدبي ديال أنتيغون هو c'est une tragédie moderne. tragédie moderne. من بعد غادي نشرحوا شنو هي لا tragédie. l'époque اللي درت فيها هاد لا tragédie moderne هي l'antiquité grecque الإغريقية. الإغريق في عهد الإغريق. Et bien sûr le lieu de l'histoire هو le palais de Thèbes القصر ديال تيب. دابا غادي ندوزو لي بيرسوناج. شكون هما لي بيرسوناج ديال أنتيغون؟ تبعوا معايا مزيان هاد الخططه باش تفهموا العلاقه اللي كاينه اونتر لي ليان اللي كاينين، الروابط العائليه اللي كاينين اونتر لي بيرسوناج. دونك نبداو من الاصل منين جاونا لي بيرسوناج. دونك او ديبي كان عندنا لو روا لايوس و لا فام ديالو جوكاست. مزيان، لايوس و جوكاست سو سون ماريي مزوجين و تزاد عندهم واحد الوليد اللي سميتو اوديب. اوديب هنا فين غادي تبدا، هنا علاش تسمات عقدة اوديب حيت اوديب تزوج بمو. من بعد ان شاء الله غندير لكم واحد الفيديو نشرح لكم مزيان عقدة اوديب شنو كتعني، عندها علاقه بأنتيغون باش تفهموها. اوديب فاش تزوج بمو زاد عندهم، هو فاش تزوجها ما كانش عارفه بلي الام ديالو، من بعد عاد غيعرف، من بعد غنقول لكم التفاصيل ان شاء الله. دونك فاش تزوجوا ولدوا ايتيوكل، بولينيس، اسمان او أنتيغون اللي هي لو بيرسوناج برينسيبال ديالنا ديال لا بيس دو تياتر. أنتيغون تزوجت ايمون. شكون هو هاد ايمون؟ دونك عندنا جوج عائلات، غندوزو للعائله الثانيه من بعد غنقول لكم شكون هو ايمون. عندنا كريون اللي هو اللي ولا لو روا من بعد، وعندنا مراتو سميتها اوريديس. كريون اوريديس تزوجوا ولدوا ايمون، هو اللي تزوج مع أنتيغون. دابا غندوزو باش نشوفوا علاقه هادو مع هادو. العلاقه اللي كتربط كريون مع جوكاست هي العلاقه ديال لا فراترنيتي، علاقه الاخوه، fraternité. Jocaste, c'est le frère de... Jocaste, c'est la sœur de Créon. Et Créon, c'est le frère de Jocaste, bien sûr. مزيان. دابا غادي ندوزو لا تراجيدي مودرن. شنو هي هاد لا تراجيدي مودرن؟ خصكم تفهموها مزيان باش ان شاء الله اي سؤال تحط لكم في الفرض تجاوبوا عليه. لا تراجيدي est un genre théâtral. هذا c'est un genre littéraire، نوع ادبي مسرحي. لوريجين ديالو جات من لو تhéâtre grec، المسرح الاغريقي. C'est une pièce de théâtre qui a pour but، شنو الهدف ديال هاد لا تراجيدي؟ exciter la terreur، كتجذب الخوف ديال الناس، كترد المتفرج يخاف وتشوكا. et se termine souvent par un événement triste. من النهايه ديال هاد لا تراجيدي كتكون حزينه. لي بيرسوناج كيكونوا غالبا، لي بيرسوناج ديال لا تراجيدي كيكونوا غالبا دي نوبل، نبلاء، يا اما دي روا سينيور ولا دي برانس. هاد لا تراجيدي عندها لي كاركتيرستيك. لا تراجيدي مودرن عندها خاصيات. شنو هما الخاصيات؟ كاين 3 د الخاصيات اساسيين اللي خصهم تعرفوهم، عقلوا عليهم، راه ساهلين. الا ما بغيتوش تسجلوهم في ورقه وستيلو يعقلوا عليهم في عقلكم. كاين لونيتي دو طون، لونيتي دو ليو و لونيتي دو لاكسيون. اش كيعنيو هادو؟ لونيتي دو طون، لا تراجيدي مودرن ما خصهاش في هذا المده الزمنيه المحدده ديالها هي 24 ساعه. et ne doit pas dépasser 24 heures. دونك يعني يوم. مزيان، هذه لونيتي وحده الزمان. عندنا الوحده الثانيه، الكاركتيرستيك الثانيه اللي هي وحده المكان، لونيتي دو ليو. لانتريغ هي القصه. في المسرح كنهضروا على لانتريغ، الحبكه المسرحيه ولا ليستوار سو ديرول دون لو ميم ليو، نفس المكان كدوز فيه
القصة كاملة ديال هاد لا تراجيدي موديرن. دونك عندنا 24 ساعة، يوم واحد ما خصهاش ديباسيه. لونيتي دو ليو، نفس المكان كدوز فيه ليستوار ولا لانتريك. لونيتي دو لاكسيون، لونيتي دو لاكسيون كيسكو سا فو دير، يعني ان هاد القصة هادي، هاد البيس دو تياتر كتهضرنا على حاجة وحدة، ما كاينش بزاف د الأحداث، بزاف د القصص، حدث واحد اللي كيتطور وكنعرفوا المجرى ديالو. فوالا دونك هذا الجزء الأول ديال أنتيغون. باقي إن شاء الله غادي نهضر لكم على لو ميت دو ديب، شنو هو وشنو لي ديتاي ديالو. إلى فيديو قادم بحول الله.